شانها شان ترحمة بهل الوفا والجمايل ترحبة تبقى على مر الأزمان مضمونها سلم الجدود الأوايل مضمونها سلم الجدود الأوايل يا مرحبا ترحبة شانها شان ترحبة أهل الوفا والجمايل الفخر سر وعلان سلمان يشرف والفعايل دلايل والله يحييكم يا دربين الإيمان في ليلة تجمع رجال الفضايل ليلة فرح والطيب والقدر عنوان من بينكم يا كبلين الخصايل والليل هذا غير والصدق برهان فيه الغلا والشوق والشك زايل فيه الغلا والشوق والشك زايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة أهل الوفا والجمايل ترحيبة من كل بستان وسطرت من زين المعاني مثايل وغنى الفرح بقدومكم زين الالحان صدى لحن صالح بيوت جزايل يلي لكم في داخل القلب مسكان اعلن غلاكم في جميع الوسايل والله يديم افراحكم بامن وايمان ويحفظ وطننا ويهجد كل عايل ويحفظ وطننا ويهجد كل عايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة فهل الوفا ترحيبة شانها شان ترحيبة بهل الوفا والجمايل ترحيبة Thank you.
عبد العزيز بن سعود الحوض. هذا أخي اللي ما أنجبته. أخ عزيز كريم. تعجز الأوصاف أنها توصل عشرة عمر. يعتبر يعني من الأخوان للعائلة خاصة. يعني عزيز وغالي وكريم نفسه وفزعة وناموس وتك عليه جبل قدامك. فما جاءنا حق أن نتأخر. أنا وأخواني والشاعر خالد القبيسي جاء معنا. ومعنا عانية بسيطة لمحمد 5000 ريال. فنسأل الله إن الله يبارك له ويجمع بينهم في خير. والله ما تجي ولا ترجع ولا كلمة. خلاص غطيت أنا وغطيت لكن الكريم الله يغنيك. فنسأل الله إن الله يجمعك بخير ويوفقك ويطول عمرك. عزيز يا أبو سعود عزيز عمر. ونسأل الله لك طولة العمر ولمحمد البركة والجمعان البركة. عائلة طيبة نعرفها من رأس النورة وتفاجأنا وتعرفنا على بعض. لكن الشايب ذا ما عرفني إلا بعد ما دقيت سلمة يا الله اشتغل. قال والله عرفتك الحين محمد بس يشيرون يقول كنت دب وكنت أشعث أكبر في القبلات. أما الحين صرت مهندم. قلت يا ليتهم عبد الله تدري جاهزين؟ ثاني واحد اثنين اثنين طلع حق الفيديو زين؟ هنا عبد العزيز ولابن محمد بقصيدة جميلة تستاهلكم بيقدمها لكم أخوي خالد القبيسي. طبعاً باسم أخواني أقدم هذه القصيدة هدية لخالد المعرس والمعرس نسأل الله يبارك له. يلا نفسها القصيدة والقصيد في الطيب يطيب. الله يطول. يقول باب ما جاء فيه أصول الانتماء شرع وعقيدة وانكتب بالدم قبل الشعر يطري له طواري. كل لحظة عشتها في موطني كانت سعيدة والله أني كنت واثق من هواي وكنت داري أنا واحد ضمن شعب أعيش قبل أكتب قصيدة في رخاء وأمن وأمان وعز وفاخر وماري دارنا دار الملوك اللي هقاويهم بعيدة ودهشوا لك كل كاتب ودهشوا لك كل قاري سيدي سلمان عز الدار والرايات بيده لا إله إلا الله بصدره وقال الدار داري هيبة تحمي البلد ما هي شعارات الجريدة وحد الأمة وحارب كل خاين وانتحاري وانخلق من صلبه محمد وجت قصة مجيدة كيف طرنا للفضاء وانخلق من صلبه محمد وجت قصة مجيدة كيف طرنا للفضاء من عقب ما كانت صحاري العرب تحتاج فكر وعقل وراء سديدة والله إنه رمز للتجديد في العصر الحضاري بعدها سكت الفرح للحفل ببيات جديدة أبو سعود يكبر الهقوة وجي للحفل ساري قلت ذا عبد العزيز وصارت الجملة مفيدة قلت ذا عبد العزيز
عزيز وصارت الجملة مفيدة، غيث للمحتاج واللي ضاع من هب الذواري. اي نعم عبد العزيز اللي فرق عزمه وجيده، ما لطاري البخل في قلبه ولا بيديه طاري على يتامى، من جناحينه ظلال الله يزيده. اعتنق قول النبي في مسند احمد والبخاري، رجل حسن ورجل علم ورجل ميزات عديده، توكل اليه الكبار وكل حالات الطواري. يا محمد ما عليك خلاف، دام الخال سيده، لا تخاف من الحياه ولا تهون. ونعم ولا نعم خالك محمد ويوسف واكتم العقدة النشيدة، كل قلب يدعي لك بالرفاة وبالذراري. يا عسف راح النشامة دهر وزمنت مديدة تحت ستر الله ضفاف من الميولة للطراري. سلامتكم. Come on.
لا واحد اثنين واحد اثنين واحد اثنين. طبعا تقدر شوي او اتعي شايف بس يلا واحد اثنين ثاني صغير حسيت غلط الخبير يعني ما بنطول عليه. يقول ما عاد نبغاه في كل شيء كذابه. ما عاد نبغاه في كل شيء كذابه، الصدق شوه معاجلها وما يكفي. يا واضحه والنوايا البيض مرتابه، تاخذ منها وايش الحقائق. ودي على اللي خذتني ثم وانهارها. ارجع تحكي من قبل ما يكفي. تنزل عليها بجانب تخلص بابها ولا تنسى ما هي بتوم من بوايدها اعاده وقناها ما هي بالعاده نغز عنكم وتمانا بوايدها لو اضغط على الخطيب بوقف من حلابها حقيقتها الاولى ما هو بوايدها ترتاح فيها الموسيقى جو عذابها والعز سليم عليها وايدها اقول خفي علي تقول يا بابا يوم اللي تقيها مثل هيك الجدود الاوايل مضمونها سلم الجدود الاوايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة فهل الوفا والجمايل ترحيبة تبقى على مر الازمان مضمونها سلم الجدود الاوايل سلم الجدود أهل الفخر سر وإعلان سلم يشرف والفعايل دلايل والله يحييكم يا هربين الإيمان في ليلة تجمع رجال الفضايل ليلة فرح والطيب والقدر عنوان كاملين الخصايل والليل هذا غير والصدق برهان فيه الغلا والشوق والشك زايل فيه الغلا والشوق والشك زايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة أهل الوفا بين المعاني مثايل وغنى الفرح بقدومكم زين للحان صدى لحن صالح بيوت جزايل يلي لكم في داخل القلب مسكان أعلن غلاكم في جميع الوسايل والله يديم أفراحكم بأمر ويجد كل عايل ويحفظ وطننا ويجد كل عايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة فهل الوفا يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة بأهل الوفا والجمايل ترحيبة تبقى على مر الازمان مضمونها سلم الجدود الاوايل مضمونها سلم الجدود الاوايل يا مرحبا ترحيبة
البحر سر وعلان سلمان يشرف والفعايل دلايل والله يحييكم يا دربين الإيمان في ليلة تجمع رجال الفضايل ليلة فرح والطيب والقدر عنوان من بينكم يا كاملين الخصايل والليل هذا غير والصمد برهان فيه الغلا والشوق والشك زايل فيه الغلا والشوق والشك زايل يا مرحبا شان Thank you.
Huh?
أنا هاشان ترحيبة بأهل الوفا والجمايل ترحيبة تبقى على مر الأزمان مضمونها سلم الجدود الأوايل مضمونها سلم الجدود الأوايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة بأهل الوفا والجمايل ترحيبة تبقى على مر الأزمان مضمونها سلم الجدود الأوايل مضمونها سلم الجدود الفخر سر وعلان سلمان يشرف والفعايل دلايل والله يحييكم يا دربين الإيمان في ليلة تجمع رجال الفضايل ليلة فرح والطيب والقدر عنوان من بينكم يا كابلين الخصايل والليل هذا غير والصدق برهان فيه الغلا والشوق والشك زايل فيه الغلا والشوق والشك زايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة بأهل الوفا والجمايل ترحيبة تبقى على مر الأزمان مضمونها سلم الجدود الأوايل مضمونها سلم الجدود الأوايل ليل انقطفنا الورد من كل بستان وسطرت من زين المعاني مثايل وغنى الفرح بقدومكم زين الالحان وصدى لحن صالح بيوت جزايل يلي لكم في داخل القلب مسكان اعلن غلاكم في جميع الوسايل والله يديم افراحكم بامن ويحفظ وطننا ويهجد كل عايل ويحفظ وطننا ويهجد كل عايل يا مرحبا ترحيبة شانها شان ترحيبة بأهل الوفا والجمايل ترحيبة تبقى على مر الأزمان مضمونها سلم الجدود يا الله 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 يا
Thank you.
Yeah.
I'm gonna